اليوم اللي بعمل فيه الأكلة دي حرفيا باكل فيها كتير جدا ومش لوحدي، كلنا. تعالوا بينا نشوف هنعمل النهاردة ايه مع بعض. الغدا بتاعنا حلو جدا كده وبسيط وزي الفل. بس قبل ما ندخل على الفيديو بتاعنا نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف هنعمل ايه مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يلا بقى يا حلوين نشوف هنعمل ايه مع بعض. جبنا الحلة حطينا فيها 3 معالق من الزيت، 3 معالق كده حلوين، ونزلت عليهم بصلاية صغيرة جدا، بصلاية واحدة متقطعة كده قطع صغنونة، والبصلاية حجمها صغير قوي. بلها في الزيت مش اكتر من كده، عايزينها تتدبل، مش هخليها تاخد لون ولا اي حاجة. تبلها كده دقيقة على النار، وبعد كده هكون بشرة 4 حبات من الطماطم، ومقطعة بقى فلفل بارد وحامي كده سبايسي علشان يدي الأكلة بتاعتنا طعم حلو. ونظبط الملح بتاعنا، نزلت بنص معلقة من الملح، وهضيف كمان نص معلقة من الفلفل الأسود، نص معلقة صغيرة، ونص معلقة من الكمون. يعني مش هنكتر فلفل، بس هنحط نص معلقة من الكمون صغيرة كده. خلاص هقلب بقى كل الحاجات دي مع بعض، وبعد كده هغطي واسيبها كده على نار هادية خالص تاخد وتدي مع نفسها. خلاص ندخل على تاني حاجة ونشوف هنعمل ايه. زي ما قلتلكوا أكلة النهاردة يعني الأكلة اللي بتأكلنا كلنا. عايزة بقى تعملي أكل خفيف كده في الحر وفي الصيف، مفيش أسرع من كده. جبت الحلة التانية حطيت فيها بطاطس أنا مقطعاها كده مكعبات صغيرة، وضفت على البطاطس كده نص كوباية من المية، وهغطيها بس من غير ما اضيف عليها أي حاجة تانية على نار عالية كده لحد ما البطاطس تستوي معايا. عايزاها تستوي تسوية كاملة جدا. خلاص بس كده نغطي عليها بقى ونسيبها من غير أي إضافات تانية ولا أي حاجة. وبعد كده هجيب الطاسة او الصينية بتاعتي التانية، ونبتدي نعمل تالت حاجة مع بعض. هنجيب الصينية ونحط فيها برضو 3 معالق من الزيت كبار، وبعد كده هكون مجهزة معايا 4 فصوص من الثوم مفرومين كويس جدا. انا بقوم ايه عاملاها في بتاعة الثوم كده على طول، بتسهل علينا يعني. خلاص اسخن بس الزيت كويس جدا علشان بقى ننزل ب4 فصوص كده من الثوم مفرومين. وهنا بقى لما بننزل بالثوم كده دي احلى ريحة بالنسبة لي بشمها يعني. التحميرة بتاعة الثوم دي بتخلي البيت كله كده ريحته خطيرة. هبتدي بقى اقلب في الثوم كده لحد ما ياخد لون معايا، مش عايزاه يغمق قوي عشان ما يمررش. اول كده ما اشم ريحته ويبتدي يدخل على اللون الذهبي بتاعه، بنزل عليه كده ب5 6 حبات من الطماطم. وبحب ازود الصلصة شوية للاكلة دي. هضيف بقى نص معلقة من الملح برضو، وربع معلقة من الفلفل الاسمر، وبس كده. رشة السكر بتاعتنا ما ننساهاش، وهنغطي عليها نديها تقليبة كويسة جدا. وبعد كده بقى ايه هغطي عليها ونروح نشوف هنعمل ايه تاني مع بعض. تمام كده. هنا بقى جبت بتنجانية كده حلوة، والبتنجان فريش وكان جميل جدا. ومعايا كده شوية حلوين بقى من الفلفل الحامي برضو والبارد. انا بحب الاكل سبايسي، فدايما هتلاقوا في الاكل بتاعي شطة كده. يعني انا ما بعرفش اكل الاكل من غير ما يكون حامي. خلاص وعودتهم على كده، كل اللي في البيت بقوا كده يعني الحمد لله، وصلتهم لمرحلة حلوة. بعد كده بقى هبتدي ايه اقشر البتنجانية كده، مش هقشرها يعني بلف حواليها كده، بسيب جزء واشيل جزء، لان بيبقى شكله احلى. وكمان القشر بتاعه ده بيكون غلس شويه في الاكل، فبقى اديها تقشيره كده منها تكون شكلها حلو، وكمان ما تضايقناش واحنا بناكل. وبعد كده هبتدي بقى ايه اقطع الشطه بتاعتي دي الحاميه والبارده مع بعض. لو مش بتحبي الحامي هتشيليه خالص، بس بيدي الاكله طعم، الاكله النهارده طعم حلو جدا. خلاص قطعناه بقى كده كله، والبتنجان مش هنقعه ولا اي حاجه. انا بقطعه وبروح على طول على الطاسه بتاعتي احمره، من غير بقى ما انقعه في ميه وملح ولا ميه واي حاجه. بيكون ابيض وزي الفل ما بيلحقش يعني. انا حاطه الطاسه على النار وقطعت البتنجانيه، وبعد كده نزلت على طول في الزيت وهو ساخن، ومش هيشرب زيت ولا اي حاجه، بيكون حلو معاكي. خلاص هبتدي بقى انزل بكل الكميه اللي معايا، واول ما يبتدي ياخد لون اقوم ايه قلبيه على الناحيه التانية. كده البطاطس بتاعتنا على النار، وكمان الصلصه اللي احنا عملناها سايباها بقى كده على النار هاديه. زي ما قلت لكم قبل كده، اي تسبيكه عايزه تعمليها لاي اكله تهدي النار عليها عشان تاخدي احلى طعم.
وهنا بقى البتنجان كان خلاص بدأ ياخد لون كده. انا ما بحبش اغمقه، يعني بحب اطلعه ذهبي فاتح، ما تغمقهوش عشان ما يمررش معاكي، بيكون طعمه حلو كده اجمل بكتير. في ناس بتغمقه قوي مش بيكون حلو. خلاص قلبيه بقى كده على الناحيتين لحد ما ياخد اللون الحلو اللي معانا ده، وبعد كده هبتدي اشيل فيه. لحد هنا مفيش اي مشكلة. لو وصلتي بقى معايا لهنا متنسيش تحطي لايك للفيديو، ولو انتي اول مرة تشوفي القناة يا ريت تعملي سبسكرايب للقناة، اشتركي فيها، فعلي الجرس عشان يصلك كل الفيديوهات اللي انا بنزلها اول ما تنزل على طول. واكتبولي بقى في الكومنتات انتوا اتغديتوا ايه النهاردة. خلاص كده بعد البتنجان هننزل بالشطة اللي معايا على طول. برضو الشطة بحب كده ايه اطلعها خضرة، ما بحبش اسيبها لحد ما تغمق. هنديها تقليبة حلوة كده وايدي فيها لحد ما تاخد اللون ده. انا مش عايزاها تغمق قوي، بحب اطلعها كده وهي لسه خضرة. خلاص كده تاني طبق معايا خلص. مش هنقف كتير برضو لان الجو الصراحة فظيع، يعني مش عايزين نخش المطبخ اصلا. بس على مين بندخل برضو وبنطلع بغدا جميل. بس ما بنقفش كتير بقى، دي الشطارة اللي انت تخشي كده تخلصي على طول، ويبقى ايدك كده في كذا حاجة مع بعض علشان تطلعي بسرعة من الحر. هنا البطاطس خلاص بعمل لها بقى كده ايه تيست، لقيتها استوت خلاص وبقت زي الفل. انا عايزاها دايبه خالص، عايزاها كده تكون معايا كريمي خالص. هشيل بقى البطاطس من على النار، وبعد كده نشوف الصلصه بتاعتنا اخبارها ايه. بنعرف ان الصلصه اتسبكت ازاي، بنلاقي الماده الدهنيه اللي احنا ضفناها للصلصه نطرت على الوش كده، بتعرفي ان الصلصه اتسبكت وبقت زي الفل. هنزل بقى بالبتنجان والشطه، اقلبهم كده تقليبه، وبقوم سايباهم على النار. يعني بصوا ثانيتين كده 3 بس على النار، على نار عاليه يغلوا. بحبها كده تغلي مع بعض، وكده عملنا احلى مسقعه. بصي بقى كليها وادعيلي طعامه وكمان خفيفه وسهله، يعني ما بتاخدش وقت خالص. البطاطس بقى هنزل عليها كده بمكعب كبير من الزبدة. ما عندكيش زبدة وعايزة تحطي شوية زيت حطي، لو عندك زيت زيتون هيكون حلو جدا. البطاطس دي بقى الطريقة اللي انا هعملها لكم دي بتكون خفيفة ومفيدة جدا. عاملة دايت هتمشي معاكي، عندك اطفال كده صغيرين هتمشي معاكي. طعمها حلو جدا، بتكون حلوة على الفطار على العشاء على الغدا. بصي ما بتقولش معاكي لا، شغالة معاكي في كل حاجة. هي البطاطس الصراحة يعني بتعمل الواجب معانا في كذا حاجة، بندخلها في كذا أكلة وما بتقولش معانا لأ. فرمتها كده فرم ناعم خالص، هرستها بالهراسة لحد ما بقت معايا كده زي ما انتوا شايفين. مش عايزة أي تكتلات فيها خالص، عايزاها كده ناعمة. وعلشان نزود كمان النعومية بتاعتها وتبقى كريمي معايا كده، جبت ربع فنجان كده من الحليب، ربع فنجان صغير مش كتير، وضفته على البطاطس وقلبت بقى. وهنا بقى البطاطس بتكون خطيرة، ربع الفنجان الحليب ده بيودي البطاطس في حتة تالتة خالص. رشة فلفل اسود، ونظبط الملح بتاعنا، ونديها تقليبة. وهنا ممكن تقدميها كده على طول من غير حاجة. عندك كده بقى ايه حلين، ده تقدميها كده يا اما تكملي معايا زي ما انا عملتها. واحنا بنحبها بالطريقة التانية، يعني انا بحبها بالطريقة التانية. وفي ناس كمان بتقوم ضيفة عليها توم، بس بالنسبة لي بتكون تقيلة ومش حلوة، انا ما بحبهاش كده. هجيب بقى هنا ايه كده بيضتين، هبتدي انزل البيض برضو اهرسه مع البطاطس وبس كده. دي بالنسبة لي احلى بطاطس مهروسة بالبيض، مفيدة، قيمة غذائية عالية، خفيفة جدا وطعمها لذيذ. هديها بس رشة كمان من الفلفل الاسود ورشة من الملح عشان حسيت اللي هي عايزة شوية ملح كمان. وبس كده ده جاهز معايا على التقديم على طول. بقت كريمي ومفيدة وخطيرة. نرجع بقى للحلة بتاعتنا اللي احنا عملناها في الاول. البصلاية الصغننة بالطماطم بالفلفل الحامي والكمون والفلفل. هنزل عليها بقى كده ايه بشوية فول حلوين، وهنا هتاكلي احلى طبق فول ممكن تاكليه بالصلصة بقى. هي ليها كذا طريقة برضو، بس انا ايه بعمل لكم احلى حاجة. وبرضو ان شاء الله نعمل الطرق التانية مع بعض. خطير، ريحتها كانت قلب الدنيا. طبق الفول ده خطير. ومع الفول بقى كده جبنا عجينة من الفلافل، عجينة فلافل يعني من المحل اشتريناها. وحطيت الطاسة بتاعتي، عليت النار عليها، اول ما تسخن هبتدي بقى اشكلها كده ايه. بحب اشكلها صغيرة يعني زي ما انتوا شايفين كده وانا بعملها. لو في سمسم بقى بحب اعملها عادية كبيرة. ما قلت لهم يجيبوا سمسم بس ما جابوش سمسم، فقلت لهم خلاص انا بقى ايه هعملها زي ما انا بحبها. فكورتها بقى كور كده صغيرة، بتكون حلوة ومقرمشة وشكلها كمان بيكون حلو.
خلاص نبتدي بقى ننزل بكل اللي معايا، وهنا بقى اكل شعبي من الدرجة الاولى، واتحدى اي حد ما بياكلش في الاكلة دي اكتر من ان هو بياكل في الايام العادية. يعني لو عاملين لحمة ولا فراخ، انا في اليوم ده باكل اكتر من اي يوم تاني. شايفين بقى الفول بدأ يغلي، وبسيبه كده يغلي شوية مع الصلصة والشطة بقى والحاجات اللي احنا حطيناها على بعض، يغلي بقى شوية كده حلوين علشان ياخد من طعم الصلصة. والفلافل هنا على العين الكبيرة، يعني على نار عالية، لحد كده ما تاخد لون ذهبي. ابتدي اقلب فيها لحد ما توصل للون الخطير ده. شامين بقى اللي انا شماه ولا مش شامين؟ انا جعت، انا لسه واكله بس جعت تاني. هبتدي بقى اطلعها كده ونصفيها كويس وبس كده. معانا النهارده غدا فظيع، طعمه حلو خفيف مش مكلف اصلا، اقتصادي جدا. وعملنا غدا الاسم اللي احنا دخلنا المطبخ وعملنا غدا. وبس كده نقدم بقى الاكل بتاعنا زي ما احنا بنحب، بالطريقه اللي بنحبها والطريقه اللي بتريحنا. فضيت انا كده المسقعه في طبق كبير، والبطاطس كده حطيت لها بقى خيار، يا ندلع الاكل بتاعنا كده علشان ايه؟ يفتح النفس كده ونشجعهم ياكلوا كويس. ومعايا طبعا جرجير، الاكله دي لازم يكون جنبها جرجير، ما ينفعش بقى يعني جرجير بقى وخيار وطماطم، وعيشي حياتك بقى. يا سلام بقى لو في بصلتين دلوقتي جنب الاكله دي، هتكون جميله جدا. والفول برضو قدمته كده وحطيت على الوش بقى رشة كده من الزيت بسيطة، والفلافل بتاعتنا كان طعمها خطير خطير. يلا لو وصلتوا معايا بقى لللايك، وتعالوا بقى ندوق مع بعض اللحظة اللي أنا بحبها وبستناها في كل فيديو. تعالوا ندوق مع بعض وناخد بقى كده ايه، لقمة من العيش البلدي الجميل بتاعنا ده، نعملها كده ايه ودن الأرنب وبعد كده نغوص بقى في المسقعة. المسقعة طعمها فظيع يا جماعة، أنا بحب أكتر لها الصلصة شوية، بتدي طعم حلو. ماشي، والفول بتاعنا خطير، جربوه بقى بالطريقة دي. واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد، وما تنسوش بقى البطاطس التحفة دي، كريمي كريمي يعني. يلا باي باي.